الله أكبر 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 لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أما بعد اعلموا أن الناس يوم عيد يوم هذا الفجر والجزاء والفرح والسرور الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال تعالى أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال تعالى وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال تعالى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللعب عن الرفس وطعمة للمساكين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن صدقة الفطر واجبة على كل مسلم أو حر أو عبد والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم ملك بر رؤوف رحيم
رحيم ورب حليم.